هلا بيكم يا أبطال الميادين، هلا بيكم يا سيدتي. هي إلى شهداء العراق وعوالي الشهداء وشهداء منظمة بدر في كربلاء المقدسة، هنيئا لهم هذه الشهادة في ساحات القتال وساحات المعارك في مصر بجي والفتحة. اللي طعن بالحشد قلوا له شوف، عسى قلنا العفو عند المقدرة، بس إذا تنعاد لا بالله حرام إلا عد راس الطلق ينسى بسرعة. الطلع شارد فلا يطلع لصوت أو لا يصرح من فنادق عن قرع. أنا مو محتر رح الصوت الخوات فزع عنه ورح تحاميه التاع. هي هاي الغيرة عدنا من الله، هيج عدنا نقلب حدا صاحت مرع شعره من راسه مهيب تسوى بوم حرمه. بزع الشيلة لازم السيطرة أروح في دوا الدم وميمن بعد حار المصك الشاجرة نبيح الجرع. لا يقاطفني حتى القاطف تروح، الورد ما ريد غيظ خنجرة. أخاف ما يجري ترى مضحي شباب عطرت بيهم تراب المقبرة. إن كان لابد لا يصير براسي حين صفق الداعش بعدنا الذكرة. المعرف مفروض يعرف من أخي أنا الذي سمتني أمي حيدرة. ثأر وربتنا صلاة السباع وين ما عاين أحس مفخرة. مرة صول بزود من السبع الدجال ومرة صول بزود سبع القطرة.